أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. الله ما شاء الله زينت. ولربك فاصبر. الله. يا أيها المدثر قم فأنذر. الله. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. الله ما شاء الله. الله أكبر. ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. الله يا من شاب جديد ما شاء الله. الله يبارك. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا. الله ما شاء الله. تذكرتنا يا شيخ من شابي رحمه الله تعالى. ما شاء الله. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا
أكبر، ما شاء الله، زينت ما شاء الله، تقبل الله. ثم يطمع أن أزيد كلا. الله الله الله. إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. الله. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر. الله ما شاء الله، الله أكبر، زيدك يا أخي. ثم أدبر واستكبر. الله. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر. حلاوة ما شاء الله، مع أحسن الوقف. إن هذا إلا قول البشر. الله الله. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. الله. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. الله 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 ما شاء الله، افتح عليك ما شاء الله. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة. الله ما شاء الله، مقام حزن في صوتك، حزن ما شاء الله. وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا. الله الله ما شاء الله، زيدك ما شاء الله، زادكم الله علما وعملا ما شاء الله.
ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض. الله الله الله، اللهم ثبتنا على الإيمان. ما شاء الله. وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. الله الله الله. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو. سبحانك يا رب، يهدي من يشاء. وما هي إلا ذكرى للبشر. الله. كلا والقمر. الله. والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر. الله الله الله. لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة. الله. إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. الله الله أكبر. اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين. قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع
نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاكم الله.